بقليها شطه وبدنجان وفلفل. بس مش حراقه دي؟ حراقه ما بحبوها. شراء بحب الحماموت. والله والله دي معلومه جديده بالنسبه لي. لا ده هم بيحبوها، الحراق. ده لو بارده ما ياكلوهاش. هي يا ستي. ايوه ده كله بقى بتجهزيه في اهو البيت؟ من بالليل. ايوه اهو القرنبيط ده الاول بحط حبه فلفل وحبه كمون. ايوه بعدين اضرب البيض على الفلفل والكمون عشان الزفاره. وبعدين اروح حاطه الخضره ومقلباها. ايوه بعدين احط الدقيق واحط اللبن بقى. لبن كمان؟ قرن فلفل، طماطمايه، فص ثوم كده يعني. حاجه بيتي معتبره يعني. سندوتش القرنبيط بكام؟ ب7 ب10 مش كل الزبون، وساعات ب5 وساعات ما بيعملش خالص. اللي مش معاه بياكل. ما ربنا بيرضينا والحمد لله. ربنا يرضينا ويرضينا جميعا. الحمد لله. انت اللي بتعملي الترش ده في البيت؟ بعمله في البيت ما بشتريش بره. ايوه بعمله بص اهو. ده عباره عن ايه بقى؟ ده جزر ولفت، جزر ولفت وخيار وليمون اهو. ليمون اهو. ده مخلل بيتي يعني؟ ايه؟ مخلل بيتي اهو اهو اهو. ده خيار اهو.